اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیعہ اعمال سینٹر کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، بیل آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز بر وقت آپ کو مل سکے۔ ہفتہ کے دن کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ کلمۃ المعتصمین ومقالة المتحرذين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. اللهم أنت الواحد بلا شريك والملك بلا تمليك، لا تضاد في حكمك ولا تنازع في ملكك. أسألك أن تصلي على محمد عبدك ورسولك، وأن توزعني من شكر نعماك ما تبلغ بي غاية رضاك، وأن تعينني عن طاعتك ولزوم عبادتك واستحقاق مصحوبتك بلطف عنايتك، وترحمني بصد عن معاصيك ما أحييتني، وتوفقني لما ينفعني ما أبقيتني، وأن تشرح بكتابك صدري وتحط بتلاوته وزري، وتمنحني السلامة في ديني ونفسي، ولا توحش بي أهل أنسي، وتتم إحسانك فيما بقي من عمري كما أحسنت فيما مضى منه يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد.